نفس السيناريو اللي جاي يمر به ريال مدريد حاليا هو سيناريو الموسم الماضي، من فريق متصدر وفارق 5 نقاط الى فريق ضيع الصداره وحاليا بالمركز الثاني بفارق 4 نقاط عن برشلونه. راح تقول شلون؟ الموسم الماضي ريال مدريد كان فارق عن برشلونه 8 نقاط وبعدين تعثر ريال مدريد، اجت برشلونه اخذت الدوري الاسباني. ليش؟ لان ريال مدريد بسبب المدرب، سوء الاداره، مزاجيه اللاعبين، الظلم التحكيمي، كل هاي الظروف اللي جاي يعيش بها ريال مدريد خلته ينافس على المركز الثالث. راح تقول لي شلون؟ فيا ريال عندها لعبه مؤجله، اذا فازت بيها راح يرجع ريال مدريد للمركز الثالث، يعني ريال مدريد حيحافظ حاليا المركز الثاني باقل تقادير. ليش؟ لان اذا فازت فيا ريال مثل ما قلنا يرجع للمركز الثالث. يعني الاوضاع اذا بقت هيك بالنادي الملكي وما راح يصير تغيير، فابشركم جماهير نادي ريال مدريد موسم صفري للموسم الثاني على التوالي. بس احنا كمشجعين ما نتمنى هذا الوضع هيك يصير، نتمنى انه التغيير يصير باسرع وقت ممكن، ما طول احنا بالبدايه والموسم بعد النصف الاول ما خلصان حتى مثل ما يقولوها يتلاحقوا لها، ونتمنى القادم افضل يكون للنادي الملكي.